السلام عليكم متتبعي قناة اليوتيوب، مرحبا بكم عندي. الا كنتو دخلتوا اول مره ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو للقناه ديالي باش يوصلكم كل جديد. انا هذا الفيديو كنعملو بمناسبه انني حققت 1000 ابوني. شحال هادي ما حطيت صراحه، قلت لوكازيون نرجع نحط ابوني، بمعنى اني شفت القناه ديالي طالعه. الحمد لله، هذا كل شيء بالفضل ديالكم. نتمنى انكم تزيدوا تدعموني وتزيدوا تعاونوني باش نزيد القناه ديالي لقدام، لكن عاجبكم بيان سور المحتوى. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كاملين. هاد الفتره ديال الكونفينمون صعيبه بزاف علينا كاملين، نتمنى ان شاء الله تدوز هاد الازمه بخير وعلى خير، وربي يشافي جميع الناس كاملين، المؤمنين والغير مؤمنين، البشريه كامله ان شاء الله. ربي ينجيها من هاد الافه هادي ونرجعوا للحياه ديالنا الطبيعيه. صراحه بزاف الحوايج علينا منهم في هذا الكونفينمون. بارمي لي شوز اللي انا حقيقه جاوني صعاب هو انك ما شحال من حاجه كتخصك وما تقدريش تخرجي تجيبيها. مناسبة حيتاش بزاف ديال بزاف البلايص سادين بالنسبه لي زاشا شوبينغ، يعني سورتو اللي عنده بحالي الوليدات صغار. يعني الفتره تاع 2 موا اي دمي وحنا مستودين، يعني الوليدات تبارك الله دغيا كيكبروا، كيصغروا عليهم الحوايج وما كنجبروا ما نلبسوهم صراحه. ولي زاشا با انترنت بالنسبه لي انا سي با ايفيدون، حيت خصني نشوف لا طاي بعينيا باش نعرف العبار، حيت مالغري لاج صغير. عندي الولد كيلبس اكثر من لاج ديالو، دونك خصني ديما نفيريفي. بارفو كنجيب حاجه حتى للدار وكنلقاها القياس ماشي هو هذاك. وهو خرجت اليوم باش ندير لي زاشا، هذا لقيت تقريبا كلشي ساد، اي سي واكي كي ساده، دي فاكتو ساده. دزت المرجان وفغي عجبني الحال، لقيت دي زارتيكل زوينين بزاف، قلت نبارطاجيهم معكم. ندير واحد لو هول غير ونشوفوا معايا الحويجات اللي خديت. مرحبا مازال نتوما يكون عندكم نفس المشكل وبغيتو تشريو، ونوريكم لي زارتيكل اللي كاينين. انا خديت با مال دو شوز غنشاركهم معكم وانتم حكموا. المهم هذا الفيديو بيان سور غير بالمشاركه، يعني ماشي مكاينش شي هدف اخر، باش تعمل استفاده. تنذكركم اللي عجبكم ديروا لي لايك. المهم انا حطيت الحوايج هنايا، غنوريكم ارتيكل با ارتيكل وانتم تشوفوا لي زارتيكل معايا وقولوا لي، وغنقول لكم لي بري. شي حوايج ما عقلاش على لي بري ديالهم، ولكن بالتقريب كاين سميتو. المهم ندير لكم هذا. المهم كاينين شي حويجات ديال الخروج زوينين. كاين هاد تريكو هذا، شفتوا هو كيتباع بوحدو. انا مغيت مع هاد لو شورت هذا، جاوب بجوج بيهم زوينين بزاف. هاد التريكو تيدير 49 درهم، الشورت لي شويه زايدين دايرين لهم 129 درهم. المهم هذا البروميير ارتيكل. كاين هذا تا هو، هما تريكوات زوينين ديال الخرجه مقطنين مستيليين، عجبني الديكور ديالهم. نزيد الاخر غنوريكم في الاول الوليدات. كاين هذا دو بياس، كاين بحال كابيتو الفوق بالقب بالشورت. في هذا موديل هكا من الجناب، القطن ديالو الثوب ديالهم زوين، كاليتي زوين. شوف هاد المره جايبين واحد لا مارك سميتها، بس انا نبارطاجي معكم لا مارك ديال هاد الحوايج اللي جايبين. هادي دايره ب 79 درهم. لا مارك سميتها انكستونسو. غتبان لكم دابا مقلوبه في لاكام. المهم كاين هاد الستيل هذا عاوتاني، شوف انا كيعجبوني بوديات بحال هكا، كيجيو زوينين بالنسبه للوليدات. هادو نفس الثمن تقريبا 49 درهم. انا جاوني دايرين لهم دي بري زعما مزيانين، انا كناخذهم بكثر من هاد الثمن نورمالمون. دابا مارجان دايره لهم ثمن مناسب بالنسبه اللي عنده الوليدات وياخذ لهم حويجات. شوفوا هذا
هادو بالنسبه للحوايج ديال الخروج. كاين هاد لاختيكل عاوتاني، شوف هما صيفيين ربيعيين، الستيل ديالهم زوين. انا هاد خديت هاد التيشيرت ب49 درهم ومغيتو مع هاد الشورت، هذا داير 129 درهم باش كتجيك البيسه كامله. وتقدري مثلا كاينين دي شورت في هاد لو فيغ، تقدري ديري مع هاد لو فيغ، كاين في هاد الفيغ وكاين في هاد اللون هذا وكاين في هاد اللون لي شورت لي ديسپونيبل. يعني تقدري انت تختاري على حسب الذوق ديالك، تختاري الشورت اللي بغيتي ديريه مع التيشيرت. كاين هذا في البيض، فيه هذا لو كول هذا شوميزي في بلو سيل، حتى هو نفس الثمن. انا خديت عندنا واحد لو بتي برانس، خديت ليه دو فيرسيون صغار من نفس هذاك الكبار، هادو ديال لاج دو 3 ans. كاينين حتى بالنسبه كاينين ا بارتير جو بونس دو 3 ans حتى 10 ans ولا واقيلا 12 ans. كاين 4 ans، كاين 6 ans. المهم موجود زعما لابار اللي بغى على حسب لاج ديال الوليدات ديالكم. هادو بالنسبه للحوايج ديال الخروج. هاد خديت كاينين دي بيجاما بالنسبه للوليدات صيفيين. كاين تيشيرت بحال هكا، كاينين جوج اشكال، كاينين اللي تيديروا ب 89 درهم وكاينين اللي دايرين ب 74 درهم. فيهم السريويل، ها هو هكا داير من الفوق. ومن عجبوني هذا الشكل تاع البيجامه، حتى الثوب ديالهم زوين بزاف مقطن، وحتى الديزاين ديالهم زوين بصراحه. ما مولفاش تلقى في مرجان هذا لي ديزاين زوين، ولكن هاد اللي دخلوا هاد المره عجبوني بزاف. دونك الماركه هذه سميتها اوكايبي. بون هذا شكل البيجامه الاول كيف ما قلت لكم، هذا وقيله داير ب 89 درهم. المهم الاثمنه كتراوح في هذا عجبني الديزاين ديالو. هذا زايد وقيله هذا داير ب 129 درهم. فيه تيشيرت، فيه بحال هاد كروك ديناصور هذا بهاد الموزون هذا لي بايت بحال هكا. معرفتش واش تيتقلبوا ولا لا، وي كيتقلبوا هنا كيجيو بغي الشورت ديالهم. هادو زايدين شويه، انا خديتهم عجبني الشكل ديالهم. 129 درهم. كاين عاوتاني هادو دي بيجاما تيشيرت هكا، الشورت ديالهم لكم الشورت. هادو دايرين ب 74 درهم، حتى هما فيهم لي طاي نفس لا مارك اللي قلت لكم قبيله، انكستونسو. غنشوف هاد لا مارك منين، بنغلاديش. المهم هذا ب 74 حتى هو زوين رطيب. طبعا البنات بالنسبه لهاد الصهد دابا، دونك كاع دوك بيجامات ديال البرد خصو حيدوهم والوليدات يلبسوا شي حاجه خفيفه. هذه نفس الشكل وهي بتي طاي، هما ب 74. لا هذه لا طاي 3 ans. فيهم تيشيرت و لو شورت، الشوارطات ديالهم زوينين. بحال هذيك وهي في طاي كبيره بحال هذه اللي وريتكم دابا، هي في لا طاي دو 8 ans.
الشورت ديالها. لقيت الشورت طايح كنقلب عليه، كاين هذا الشكل هذا تيشيرت حتى هو بالشورت ديالو، هادو ب 74 درهم بجوج بيهم. بالنسبه لي انا هكا ب 74 درهم راه ثمن مناسب، كيكونوا كثر كنجبرهم كثر. جيسبر كاليتي ديالهم تكون زوينه، اما ابري يتصبنوا هذا يبقاوش مزيانين. انا نجربهم هاد المره نشوف. كاين هاد البيجامه حتى هي دو بياس، ولكن هادي بالسروال، التيشيرت ديالها ها هو. هذا السريويل انا عجبني الستيل ديالهم، مشدودين من تحت. هادو غير 89 درهم، اللي بالشورت 74، واللي بالسروال 89. بيجامات. كاين هاد البيجامه هادي خديتها، هادي سون مونش، دايره لها ب50 درهم ولا ب54 درهم في مارشان. فيها الشورت ديالها ها هو، والفوق فوقاني سون مونش، يعني حتى هما الثوب ديالهم كاليتي ديالو زوينه باش يصهد. دونك هادو هما اللي مناسبين دابا لهاد الوقيته. ارتيكل اخر كاينه، خديت هاد الشورفات هادي، شحال بنات زوينه هاد الشورفات، دايرين ليهم بروموسيون 99 درهم. كاين في هاد اللون بلو سيل، وكاين في الشيبي. زوينين. هذا السروال ديالهم تا هو مكتوب فيه هكا، هو ماشي مجموع من تحت، هو مفتوح من تحت بحال شوف الديتاي ديالو. المهم لا فينيسيون ديالهم زوينه، الثوب ديالهم زوين. انا عجبتني هاد الشورفات هادي. كاينه بروموسيون 99 درهم في هاد لي شورفات. كاينين واحد لي زارتيكل جايبينهم هما بحال هادو تيشيرت اوني، يعني سامبل ما فيه حتى شي حاجه. دايرين ليهم ب35 درهم ولا ما عرفت 30 درهم. المهم كاينين في لي كولور، كاين بيض سامبل اوني، كاين احمر سامبل، كاين صفر سامبل، كاين مهم كاينين بحال هكا. والقطن ديالهم زوين بزاف بالنسبه اللي كيبغي هكا صوفيط ماس ولا سميتو اوني. كاينين في مارشان، وعجبتني لا كاليتي ديالهم. القطن ديالهم هذا رطيطه، اللي كيبغي مثلا اللي عنده شي شوميز ولا شي حاجه بغا ياخذ لها شي حاجه اوني لتحت، راه كاينين اون كولور. بالنسبه للبنات المهم خديت هاد البيجامه هادي مانيس، خديت لها هاد البيجامه هادي حتى هادي دايرين لهم 89 درهم. شحال زوينه، كاينه هكا وبالسريويل، السريويل ديالها نفس لا كاليتي وزوينين. شوف لا كولور ديالها هي زوينه. وعجبتني هاد الشوربات، شحال زوينه هادي، فيها كل هكا. السروال ديالها زوين، جاي بحال الكولون، فيه هنايا بحال هكا من الجنب، كيجي مزير الفوقاني ديالو هكا. عجبتني هذه كاليتي ديالها زوينه بزاف. من هذا كنت تشوفوها
هذه دايره حتى هي واش 99 درهم ولا 129 درهم، غالبا 99 كنظن بروموسيون. زوينه بزاف، كاليتي ديالها زوينه، الستيل ديالها مستيليه زعما. كاين هذه. بالنسبه للبيجامه حنا الكبار بقيت وحدين مصيفين، بقيت جايبينهم مصيفين في مارجان بحال هذا الشكل هذا. انا كتعجبني شي حاجه خفيفه بحال هكا. كاين هذا الشكل بلاتي، كاين هذا الشكل هذا مكتوبه فيها هالو سامر. دايري لهم هادو، دايري لهم ب 79. فاصلتين قلت 80 درهم. كاينين في لي طاي، انا تعجبني شي حاجه واسعه اكس اكس ال، كاين بانين من الاس. كاينين هادو، كاينين في هذا الشكل هكا. هذا الشكل. كاينين في الكري نفس هذا، في الغوز كيعجبو الغوز. كاين في الكري، كاين شكل اخر هكا سامبل ما فيش هاد ليكور، هو اون كري. كاملين كاينين في مارشان. بالنسبه للصبابط دايرين فيهم بروموسيون. شو انا خديت هاد الزبرديله هادي، شحال زوينه، دايرين لها بروموسيون 50 درهم، يعني راه مرخصينها. وزعما الكاليتي ديالها زوينه، قاصحه شرطيطبه، فيها هكا لي سكراتش زوينه. كاين خديت سناديله تاع بلاستيك، شوف قرا 34 درهم. عجبتني هاد لي سبادغي هادي، خديتها نوريها لكم. قربها لكم، شوف فيها لي بايط البيض. هي دايره لها بروموسيون 99 درهم، يعني زوينه بزاف بالنسبه للبنيات، مع لي غوب، مع لي تين، مع لي شورت. كاينين في لي طاي. و هادو سناديله ديال سكراتش، ماركه بولاريس. هي بحال لو قال السبرديله، لا سكراتش. هادي 119 كنظن. او فينالمون خديت 10 مولفه مسلقاش تقاشر زوينين تيعجبوني في مارجان. اغلبيه كناخذهم كيعجبوني تقاشر اسي وكيكي، كناخذ منهم تقاشر. هاد المره خديت هاد التقاشر نفس لا مارك ديال التريكويات، مدخلين هاد الماركه هادي اللي سميتها انكستونسو هادي. المهم هادو دايرين ليهم 1 2 3 4 5 7 ديال التقاشر، كنظن بشي 54 درهم. هادو الكاليتي ديالهم زوينه بنتلي، نفس الشيء في دي كولور اخرين مفتوحين. 57. ايوا هادشي اللي كاين. بارطاجيت معكم هاد الحويجات، نتمنى يعجبوكم. خليو لي الراي ديالكم في كومونتير، قولوا زوينين ولا لا، كيش راكم الذوق ديالي. الا عجبكم خليو لي لايك، لا ما عجبكمش خليو لي كومونتير، ماشي مشكل. نتمنى يكون الفيديو خفيف ظريف، ما يثقلش عليكم. نتمنى لكم ان بون ويكاند ان شاء الله. حنا اليوم فوندغردي، وبقاو معايا ان شاء الله فيديوهات قادمه ان شاء الله. نزيد نقدم لكم جديد. لا عجبكم هذا النوع ديال محتوى، يعني لي هول لي زاشا، خليوها لي في لي كومونتير ونبقى نبارطاجي معكم اشاك فوا ناخذ شي حاجه ولا نشري شي حاجه. باي باي، تهلاو فراسكم، ومره اخرى ان شاء الله.